اقترب اقترب، تعالى وجرب عصيرنا الطيب. يمي. يبدو لذيذا. عندنا عرض مميز اليوم. كل صديق يساعدنا في ترتيب المنزل يحصل على العصير مجانا. لا أحب الأعمال المنزلية، ولكن العصير يبدو شهيا. رائع، متفقون إذن. ستحتاجون إلى هذه. نسيت هذه. شكرا. أليس عندك ما تفعلين؟ بالطبع، لكن أنا سأقوم بتنظيف نوافذ المنزل الخلفية. لا تنسى الممساحة. شكرا. هذه هي مشكلة النوافذ، تنظفها من هنا تتسخ من هناك، فما الفائدة إذن؟ لذيذ. سعدنا بالتعامل معك. وأسعدني أيضا. آسف يا بلبلة، لم أقصد إيقاظك. إيقاظي؟ لم أكن نائمة، كنت أريح عيني في الواقع. كان يومي متعبا للغاية، كما أنك تسير بسرعة كبيرة. أعرف. أليست سيارتي رائعة حقا؟ لا، بل هي متسخة. تحتاج إلى التنظيف. أنا لا أنظف. يبدو العصير لذيذا. من أين أحضرته؟ إنه من حديقة روزي ورومبا. سأذهب إليهما. لكن لن تحصل عليه مجانا. بلبلة محقة. سيارتي متسخة فعلا. ربما فكرة روزي ورومبا تناسبني، لكن ماذا سأعطي؟ من سيساعدني في التنظيف؟ أعرف كيف أنظفها بدون أن أحرك أصابعي. من هذا؟ إنه كرز. ترى ماذا يريد؟ سنعرف حالا. شباب، أهلا بكم جميعا في متجري. وماذا تبيع؟ لا أرى شيئا معك. هذا لأنه ليس كأي متجر عادي. متجري رخيص جدا ويوصل البضائع مجانا. واو! كل ما عليكم هو المساعدة في تنظيف سيارتي، وسوف أرسل لكم تفاحة شهية طازجة جدا. إذا من منكم يريد عرض الشهي؟ تفضلوا، وأرجوكم نظفوا بمهارة. ولكن هذه فكرتنا، وهؤلاء هم زبائننا. كانوا زبائنكم. لنذهب ونقفل المتجر. هل هذا يعني ما أفكر فيه؟ التركيب ليس ممتعا عندما نكون اثنين فقط. أعرف يا رومبا، أعرف. إنها حامضة. إنها ليست ناضجة. إلى أين هم ذاهبون؟ لا أعرف، لكنهم يبدون غاضبين. هيا بنا لنلحق بهم ونعرف. أسرع أسرع يا سيارتي. هذه التفاحة حامضة. وتفاحتي، لكنها تبدو جميلة. لا يمكن أن تكون حامضة. لابد أنكم تتخيلون. بلبلة لم تتذوق تفاحتها بعد، فهي كانت تريح عينيها. لم أكل في حياتي أسوأ من هذه التفاحة المرة.
الذي قمت به لأجلك. عليك أن تعوضنا الآن. لكن لا أعرف كيف أعوضكم. ليس معي إلا التفاح، الكثير منه. خطرت لي فكرة، لما لا نتشارك ونضم متجرينا؟ نعم، أنا موافق، لكن ما الجيد في هذا؟ هذا التفاح ليس لذيذا وحده، لكن إذا عصرته وأضفت إليه عصير المحلى بالعسل سنحصل على عصير تفاح حلو. ونستعمل دراجتك في التوزيع المجاني. رائع، شكرا يا روزي ويا رومبا. طازج يا عصير. تفضلوا، أتمنى أن ينسيكم هذا مذاق التفاح الحامض. أظننا نجحنا يا كرز. نجحنا بالفعل.